السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع درس جديد من English Grammar News Unit 3 الوحدة الثالثة Present Continuous and Present Simple Part 1 أوكي المضارع المستمر والمضارع البسيط الجزء الأول I'm doing and I do I'm doing معناه أنا أقوم بي يعني حاجة بتحصل في أثناء الكلام أو قرب الوقت اللي أنا بتكلم فيه and I do أنا أفعل دي زمن المضارع البسيط. هنشوف الفرق ما بين الزمنين باستخدام الأمثلة ومعانا هنا التايم لاين هنشوف برضو إيه المطلوب منه. Section A compare قارن present continuous I'm doing المضارع المستمر بيديني مثال I'm doing we use the continuous for things happening at or around the time of speaking بنستخدم المضارع المستمر نتكلم عن حاجات بتحصل أشياء بتحدث في الوقت أو حول الوقت بتاع الكلام. The action is not complete. الحدث لم يكتمل بعد. ده الزمن ماضي past now الآن future مستقبل. فبيقول لك I'm doing اللي هي في الفترة بتاعت إيه؟ now. الأمثلة The water is boiling is boiling الماء يغلي اللي هو بيغلي دلوقتي. Can you turn it off؟ هل تستطيع أن تطفئه؟ Listen to those people. Listen واحنا عارفين ان listen من الكلمات الدالة على زمن المضارع المستمر. اسمع الناس دول. What language are they speaking? أي لغة بيتكلموها دلوقتي مش اللي بيتكلموها أساسا في حياتهم اللي هي اللغة الأم بتاعتهم لا اللغة اللي بيتكلموا بها دلوقتي. Let's go out. هيا نخرج. It isn't raining now. مفيش مطر دلوقتي مفيش أمطار دلوقتي. Let's go out. It isn't raining now. عارفين طبعا ان كلمة now بتدل على زمن المضارع المستمر لأنها حاجة بتحدث الآن. I'm busy. أنا مشغول. What are you doing? ماذا تفعل؟ طالما بيقول what are you doing يبقى ماذا تفعل الآن؟ ماذا تفعل الآن؟ I'm getting hungry. أنا جعان. أنا بدأت أشعر بالجوع. I'm getting hungry right now. في الوقت اللي احنا فيه ده. I'm getting hungry. Let's go and eat. هيا نذهب ونأكل. Kate wants to work in Italy. Kate عايزة تشتغل في إيطاليا. So she's learning Italian. She's learning Italian. Kate عايزة تروح تشتغل في إيطاليا. لذلك so she's learning Italian. هي بدأت تتعلم الإيطالي. The population of the world is increasing very fast. The population تعداد السكاني أو الكثافة السكانية of the world للعالم is increasing تزداد very fast. طبعا هو بتحصل دلوقتي في الوقت اللي احنا بنتكلم فيه. الاستخدام آخر we use the continuous for temporary situations بنستخدم المضارع المستمر for temporary situation اللي هي ايه؟ مواقف مؤقتة. I'm living with some friends until I find a place of my own. I'm living with أنا عايش مع some friends بعض أصدقائي until حتى I find a place of my own أجد مكان لي أنا لحد ما ألاقي سكني الخاص. اتنين بيكلموا بعض speaker A بيكلم speaker B. You are working hard today. أنت شغال بجد اليوم أو بتعب أو بإرهاق. Yes, I have a lot to do. أنا عندي الكثير اللي أقوم به. طبعا هو هنا بيتكلم على موقف مؤقت. Okay, let's go back to the present simple I do. المضارع البسيط. We use the symbol for things in general or things that happen repeatedly. بنستخدم زمن المضارع البسيط للأشياء اللي بتحدث عامة والأشياء اللي بتحدث بشكل مكرر repeatedly بتتم تكرار أكتر من مرة أو على طول. past now future I do. شوف I do إيه؟ كانت في الماضي وما زالت تحدث الآن وسوف تستمر في المستقبل. المثال الأول water boils at 100 degrees Celsius. الماء يغلي عند درجة 100 سلسية. Excuse me معذرة. Do you speak English? Do you speak English? هل تتحدث الإنجليزية؟ فهو هنا بيسأل أنت بتتكلم إنجليزي؟
حاجة في الماضي والوقتي ولسه، يعني لغتك إنجليزي مثلا، أو هل أنت عارف اللغة الإنجليزية؟ It doesn't rain very much in summer. Fact. It doesn't rain very much in summer. ما بتمطرش، ما فيش مطر كتير في فصل الصيف. What do you usually do at weekends؟ أهو repeatedly قبل إيه؟ usually عادة، حاجة بتتكرر. What do you usually do at weekends؟ ماذا تفعل أو تقوم به في العطلات نهاية الأسبوع؟ I always get hungry in the afternoon. أنا دائما always repeatedly get hungry أشعر بالجوع in the afternoon في وقت الظهر. Most people learn to swim when they are children. أغلب الناس learn to swim يتعلموا السباحة when they are children لما بيكونوا أطفال. Every day the population of the world increases by about 200,000 people. كل يوم تعداد السكان للناس يزداد بمعدل 200,000 نسمة. We use the symbol for permanent situation. نستخدمها لمواقف دائمة. My parents live in London. They have lived there all their lives. My parents lived in London. أهلي عاشوا أو عايشين في لندن. They have lived هم عاشوا there هناك all their lives كل حياتهم. John isn't lazy. جون مش كسلان، غير كسلان. He works hard most of the time. هو دايما بيشتغل بجد طول الوقت. فعندنا دلوقتي فرقين سمعناهم أو عرفنا عنهم. الأولاني إن المضارع البسيط، المضارع المستمر، بيتحدث عن حاجة بتحصل دلوقتي أو قرب الوقت اللي بنتكلم فيه، والأكشن is not complete. أما على خلاف المضارع البسيط بيتحدث عن أشياء بتحدث عامة أو بتتكرر، سواء ماضي الآن أو ما زالت في المستقبل. النقطة الثانية اللي اتكلمنا عنها إن في زمن المضارع المستمر we use the continuous for temporary situations، مواقف مؤقتة، بينما في زمن المضارع البسيط بنتكلم عن permanent situations، مواقف دائمة. section B جايب لي مفارقة أو اختلاف ما بين استخدام I always do and I'm always doing. الفرق بسيط والمعنى نعرفه دلوقتي. I always do something, I do it every time. لو أنا استخدمت I always do حاجة something شيء ما I do it every time، أنا دايما بقوم بالفعل ده أو بالشأن ده أو بالشيء ده. I always go to work by car not I'm always going. بيقول هنا في الاستخدام ده ما اقولش I always go to work by car، I'm always ما أقول I always go، ما أقولش I am always going. شوف الاستخدام هنا. I'm always doing something has a different meaning. For example I've lost my pen again. أنا ضيعت قلمي تاني، قلمي ضاع مني. I'm always losing things. I'm always losing things. إيه اللي حصل هنا؟ I'm always losing things معناها I lose things very often. أنا بضيع أشيائي كتير. Perhaps too often or more often than normal. أكتر من العادة، يعني حاجة فوق العادة. كل شوية أحط القلم ما أعرفش هو فين، كل شوية أحط القلم ما أعرفش هو فين، كل شوية أحط القلم بس بلاقي القلم. يعني ممكن أحط القلم أفتكر هو فين. هي مش دائمة، ولكن هي حاجة بتتكرر بشكل مزعج. Two more examples. مثالين كمان. You are always watching television. You're always watching television. You should do something more active. You watch television too often. أنا بتفرج على التلفزيون أكثر من العادة. حاجة رخمة شوية. Tim is never satisfied. Tim عمره ما كان يشعر بالإيه؟ بالرضا. He's never satisfied. He's always complaining. حاجة فيها too often, too much, than or more than normal، أكتر من العادة. He's always complaining. He complains too much. يبقى لما تلاقي he
ولما تلاقي he is مثلا always ويجي بعدها فعل في آخره ing، ده معناه إن الحاجة دي بتحصل more than normal، أكتر من العادة، أو too often، very often، too much. دي كانت حصة النهاردة من كتاب English Grammar News Unit 3، مقارنة ما بين المضارع المستمر والمضارع البسيط. والحلقة الجاية إن شاء الله هتكون Part 2 مع Unit 4 إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.